سأتحدث معكم على كيفية تطعيم أطفالك ضد فيروس كوفيد-19. مرحبا، اسمي ليا فريج وأنا عضو في فريق مقاطعة فيرفاكس. أصبح التطعيم ضد فيروس كوفيد-19 متاحاً الآن للأطفال من سن 5 حتى 11، وإليك ما عليك القيام به لتطعيم طفلك. يمكنك البحث عن موعد مناسب لك في صيدلية أو محل بقالة أو عيادة صحية أو عيادة طبيب من خلال الذهاب إلى الإنترنت وكتابة vaccines.gov أو vaccinas.gov. فمعظم الأماكن تتطلب موعد، لذلك ينبغي عليك أن تحدده أولاً. اللقاح مجاني ولن تحتاج إلى تأمين، وإذا كنت بحاجة إلى مساعدة اتصل بنا على الرقم 703-324-7404. فممثلين يتحدثون لغات عديدة ويمكنهم مساعدتك، ومن المهم جدا تطعيم طفلك ضد هذا الفيروس لأنه سيحميه من الإصابة بأعراض كثيرة وخطيرة. شكرا لكم على مساهمتكم في صحة مجتمعنا.